السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم بعد ما انستالينا المحررات او الايديتور ديالنا اللي غادي نخدموا عليه. جاء الوقت باش اننا نكتبوا الاكواد ديالنا على هذا المحرر هذا. بالنسبه للناس اللي التحقوا بنا يديروا سبسكرايب ويضغطوا على زر الجرس باش يوصلهم الجديد ديالنا. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه خصنا نديروها هي الديكلاراسيون بهذا الكود هذا باش يتعرف عليه البراوزر. دونك الديكلاراسيون كيبدا دائما بالدوك تايب. اول حاجه كنكتبوها قبل اي كود ديال HTML هو الدوك تايب على هذا الشكل، دوك تايب HTML، وكنغلقوا الوسم ديالنا. هذا هو الديكلاراسيون ديالنا. دونك من بعد كنديروا التأطير ديال هذا الويب سايت لي دوكيمون اللي كيأطروا لينا هذا الكود ديالنا، وكيكونوا دائما مبنيين ب HTML على هذا الشكل، وكنغلقوا الوسم ديالنا ديال HTML هكذا. دونك في وسط هذا HTML غادي يكون الكود ديالنا ديال HTML. اي حاجه غنكتبوها هنا هي كتسمى كود، واللي خارجه ما كتسماش كود ديال HTML، كتسمى شي حاجه اخرى من بعد غادي نشوفوها. دونك علاش كينقسم لهذا HTML لجوج الحوايج؟ كاين الهيد اللي هو الراس، وكاين البادي. دونك غادي نكتبوهم بعدا وغادي نشرحوهم. عندنا الهيد وعندنا البادي. الهيد وعندنا البادي بهذا الشكل. بادي. دونك شنو الفرق بيناتهم؟ هنا قلنا البادي اي حاجه غادي نكتبوها في هذا الهيد هذه ما غتبانش لينا في البراوزر، وانما غادي تكون معطيات او اوامر كينفذها السيرفر مباشره. اي حاجه بغينا نقولوها السيرفر ينفذها لينا كنكتبوها في الهيد. وهنا في البادي اي حاجه بغيناها تبان كنكتبوها داخل لي تاكس، كيكون عندها لي تاكس ديالها، وداكشي اللي داخل لي تاكس عاوتاني كيبان لينا في البراوزر ديالنا. الا حاجه وحده هنا في الهيد هي اللي كتبان لينا في البراوزر، وغادي نشرحوها شنو هي. هو تايتل. غادي نديروا واحد التايتل هنا وغادي نشوفوا كيف غادي يبان لينا. تايتل على هذا الشكل هذا. غادي نسميوه مثلا اندكس. فوالا على هذا الشكل هذا. دونك كما كنشوفوا الكود ديالنا مازال باللون بلاك، يعني ما تبدلش الكولور ديالو، ولكن ملي غادي نديرو سيف غادي يتعرف لنا البراوزر على الكود، وغادي ننشئوا واحد الملف ديال البراوزر. دونك غادي نديرو انريجستري. غادي ننشئوا واحد الملف هنا في البراوزر على الديسكتوب ديالنا. غادي نسميوه مثلا HTML. اوكي على هذا الشكل. فوالا كيقول لي هذا راه كاين نوفو دوسيي. جوج غادي نديروها واحد. المهم غادي نخليوها هكاك، وغادي نكتبو هنايا الاندكس. وما تنساوش الامتداد ديال الملف اللي هو HTML، والا فغادي يقرا لنا الملف عادي، ما غاديش يقرا HTML. دونك غادي نديرو انريجستري. كما كتشوفوا تعرف لينا على الكود، والكود ديالنا تلون بحال ما هكا. دونك غادي نمشيو باش نشوفوا في البيرو فين كاين هاد الدوس اللي وجدنا حنا نوفو دوكيمون. هذا هو الملف اللي نشأنا، غادي نضغطوا عليه. غادي يفتح لنا البراوزر. البراوزر كما قلنا غادي يبان لنا غير التايتل كما كتشوفوا مازال خاوي. في البادي مازال ما كتبنا والو. غادي نحاول ما امكن. عفوا. كما قلنا غادي نحاول نصغر لكم الشاشه باش يبان لكم داك البادي، يعني داك العنوان اللي كتبنا ديال التايتل هو هذا كيبان لنا هنا. اما هنا ما كيبان حتى حاجه اللي كتبناها في الهيد، وانما كتكون اوامر. ولا كتبنا شي حاجه في البادي هي اللي غادي تبان لنا هنا. دونك غادي نرجعوا للايديتور ديالنا، غادي نكملوا. دونك هنا في البادي شنو نقدروا نكتبوا؟ نقدروا نكتبوا العناوين او كيتسموا الهيدينغ.
وكيفاش كنعبروا عليهم بهاد العلامة هادي. الاتش عندنا الاتش 1 وكيتكتب على هاد الشكل، دائما الوسم كيتساد اتش 1. دونك عندنا 6 الانواع ديال العناوين، الاتش 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6. غادي نسخو هاد الاكواد. مثلا غنديرو هنا شي اسم، مثلا دينغ، وغادي نسخوها باش نشوفو كيفاش غادي تبان لينا في البراوزر. دونك 336. دونك هنا غادي نديرو جوج، هنا غنديرو 6. عفوا على التأخير، غادي نتعطلو شوية. 3. غادي نحاولو ما أمكن نأكدو الفرق اللي كاين بين هاد الهيدينغ هادو. 4 3 6. دونك من بعد ما نديرو اونجستري او سيف غادي نمشيو للبراوزر ديالنا وغادي دونك عندنا شي خطأ، الا كان عندنا غير شي خطأ بسيط ما كيقبلناش هذا. دونك تايب HTML، فوالا عندنا خطأ هنا في التايتل. اوكي هنا فوالا شتو خطأ كاين. غادي نعاودو نريجستريو وغادي نمشيو كما كتشوفوا. هذا هو الهيدينغ رقم 1 ورقم 2 ورقم 3. يعني كل ما كبر العدد يعني الهيدينغ كينقص عندنا هنا. يعني هذا هو الفرق اللي كاين بين هذا الهيد وهذا الهيد وهذا الهيد. دونك شنو باقي عندنا اخر؟ عندنا الباراغراف الوسم ديالها على هذا الشكل هذا بي، وكنغلقوا الوسم عاوتاني وكنديروا بي. البي يعني غادي نكتبوا باراغراف باراغراف. غادي نديرو انريجستري وغادي نشوفوا كيفاش غادي تبان لينا. دونك اي حاجه كتبناها باراغراف كتبان لينا على هذا الشكل هذا. يعني ما كاينش شي حاجه، يعني اي حاجه كنكتبوها بين داك الباراغراف غادي تبان لينا في البراوزر كنص. دونك شنو باقي عندنا اخر؟ عندنا اللينكس او الروابط كما كنعرفوا على ال HTML. الماب هايبر، يعني عندها بزاف ديال الصفحات كتنقل بيناتهم، يعني كتسمى متشعبه. دونك اللينكس الرمز ديالو دائما كيكون مبني على هذا الشكل هذا. عفوا الاي، وكنغلقوا الطاق ديالنا وكنفتحوا وكنسدوا عاوتاني على هذا الشكل هذا. دونك في الاي ديما كنديروا الرابط هنا، الاتش ريف كيتسمى الاتش ريف على هذا الشكل، وكنديروا الايكالز وكنديروا هاد دبل كوتيشن. هذه هي اللي كنكتبوا فيها الرابط ديالنا اللي باغيين نتنقلوا ليه. دونك هنا مثلا غنديروا فيسبوك مثلا على سبيل المثال، فيس بوك. دونك غادي يبان على شكل رابط. نديرو يس، غادي نديرو انريجستري وغادي نمشيو نشوفو كيف غادي يبان لينا داك الرابط. كما كتشوفوا هذا من المفروض الا تكينا عليه غادي ياخذنا الباج ديال الفيسبوك، ولكن حنا ما درناش واحد الرابط اللي غادي نكليكيو عليه باش يبان لينا. دونك غادي نرجعوا وغادي نشوفوا شي رابط ديال الفيسبوك مثلا.
غادي نديرو الفيسبوك هذا. دونك غادي نختارو هاد نديرو كوبي، هو اللي غادي نديرو في هاد البلاصه ديال دياز. اي رابط ماشي غير ديال الفيسبوك. دائما خصك تكتب، ما تكتبش غير دبليو، ضروري مع الاتش تي تي بي البروتوكول هذا اللي كينقل لينا الداتابيس الانترنت. دونك غادي نديرو سيف وغادي نشوفو ريفريش كيفاش غادي يبان لينا الملف ديالنا. عفوا كنديرها ريفريش وغادي نشوفو دابا الرابط ديالنا واش غادي يدينا على الفيسبوك. كما كتلاحظوا اختارنا نيشان على الفيسبوك. دونك هذا فيما يتعلق باللينكس. عندنا اشياء اخرى، عندنا مثلا الايميج، كيفاش اننا نحملوا صوره على الويب. التاج ديالنا كيبدا بايميج وكنديروا السورس ديال هاد الايميج هادي، و عفوا دونك هنا الايميج وكنغلقوا التاغز ديالنا بهذا الشكل هذا. بعض الاوسم ما كيكونش عندها القفله ديالها بحال ايميج، ما كنديرولهاش الختم ديالها. واذا ما كنكتبوا غير ايميج كنديروا سورس، كنديروا ايكالز، كنديروا دبل كوتيشن، وهنا كنكتبوا يعني الرابط ديال الصوره اللي باغي نحملو. غادي نشوف واش من الصوره اللي بغينا. دونك نمشيو للديسكتوب باش اننا نشوفوا التصويره. دونك هذا هو الملف. ضروري اي حاجه بغينا نحملوها صوره او فيديو خصو يكون في نفس الملف باش ان البراوزر يقدر يتعرف لنا عليه. غادي نحملو هاد التصويره ديال HTML، غادي ناخدو هاد بالامتداد ديالها، هاد العنوان بالامتداد ديالو على هاد الشكل هذا. غنديرو له كوبي وغادي نمشيو للبراوزر وغادي الايديتور غادي نحطوه هنا. دونك هنا ملي غنديرو ريفريش غتبان لينا التصويره في البراوزر. بعد ريفريش كما كتلاحظوا ان الصوره جات لنا هنا في البراوزر. هذا الرابط ديال الفيسبوك درناه سابق عليها. يعني ديما اي تاج كنكتبوه كيقراه البراوزر وكيصنفوه على اليمين. اي حاجه كيحطها على اليمين واللي من بعدها كيحطها قدامها، الا ما بقالش مساحه كيحطها تحت منها. دونك شنو نقدروا نضيفو اخر؟ يمكننا نحدو الحجم ديال هاد الصوره. العرض ديالها مثلا غنديرو الويدث يساوي، غنديرو دائما دبل كوتيشن، غنديرو مثلا 107. وغادي نديرو هنايا الهايت ديالها، يعني العلو ديالها. الهايت عاوتاني كديرو يساوي، نديرو مثلا 107، نديرو 80. دونك غنديرو سيف وغنديرو ريفريش. غادي نشوفو كيفاش تبدل الحجم ديالها الصغار. يمكن لنا نتحكمو فيه بداك الارقام كما بغينا، نكبروه ولا نصغروه، داكشي كيبقى على حسب الحجم اللي بغينا حنا. مثلا زدنا هنا 0 في الهايت، وزدنا هنا واحد 0 عاوتاني في باش نبين لكم غير الفرق اللي غادي يوقع. غادي تكبر الصورة بزاف كما كتشوفوا. دونك حنا ما محتاجينهاش هكا. غادي نحيدو داك الاصفر اللي ضفنا، نديرو سي. دونك من بعد الايميج عندنا لي بوطون باش نختمو بها. بقى عندنا لي بوطون او لي ليست. لي بوطون
دائما عاوتاني الطقس ديالها كيبدا بحال هكا، كنكتبو بيتون وكنغلقو الوزن ديالنا بيتون على هاد الشكل هذا. وهنا كنكتبو شنو غادي يبان لينا مكتوب في داك البوطون اللي غادي نكليكيو عليها، مثلا كليك عفوا كليك مي على هاد الشكل. الا درنا سيف وريفريش كيما كتشوفوا هادي هي البوطون ديالنا، لان ما خداماش، خصنا ضروري نبرمجو فيها بجافا سكريبت باش انها تخدم. دونك حنا كما كنقولوا في لغه HTML لغه التصميم والديزاين، يعني لغه هيكليه. ومن بعد عاد كنديرو التنسيق بالسي اس اس وبجافا سكريبت كنبرمجو في كل حاجه شنو بغينا نبرمجو فيها. دونك باقي لنا اخر حاجه غادي ندخلو ليها وهي ليست. الا بغينا نديرو واحد ليستا كنفتحو طاغ وكنديرو يو ال وكنسدو عاوتاني يو ال في وسط هاد يو ال يمكننا نديرو بزاف ديال الليستات اللي كيتسماو ال اي، عاوتاني كنسدوهم بحال هكا ال اي. دونك ندير نكوبيوها واحد 3 المرات ولا 4. فوالا هنا مثلا نديرو HTML على سبيل المثال. اللي حنا نديرو هاد المسائل هادي مثلا جافا، مثلا CSS وغادي نديرو سيف وغادي نديرو ريفريش، وغادي نشوفو الليسته ديالنا كيفاش بانت HTML جافا كما حددناها. دونك هادشي اللي كان كيتعلق بالبازيك ديال HTML. دونك غادي نخليكم لان الفيديو طوال بزاف باش نتلاقاو في الفقره الثانيه ونتعلموا حوايج اخرى ان شاء الله. ما تنساوش ديروا سبسكرايب للفيديو وتضغطوا على زر الجرس وديروا لايك للفيديو اللي عجبكم. الا ما عجبكمش ديروا ديسلايك، هادشي كيبقى في الاختيار ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.